عسى العمى ان شاء الله. العراق ما احتاجه في شيء. انا اتفاهم مع العراق على شنو؟ ما اتفاهم معاك غير بلغه القوه، ابي حقي وحقي تدفعه ويهدد الأمن العراق بالصميم، ويدعو إلى الحشود الأمريكية إلى أن تتركز الحشود الأمريكية في أرضه، في أرضه. اخرس يا صغير يا عميل، اخرس يا قرد، اخرس. أنت أمام العراق، على الله أبو شاربك، أنت أمام العراق. هذا الخائن. يا رئيس وفد الكويت، رجاء الهدوء. الاخ إلى كل من يحاول يستفز الشعب العراقي ومن الناصرية الفيحاء بأبسط ما قدم مجموعة من المنشدين الحسينيين، وها هنا نقول: أزين شاربك لو دقة انذار، أزين شاربك لو دقة انذار، صاير زلمة توك تطلب الدار، وين زبيني ولا يزبينك. هذا العمل برعاية منتديات البيت العراقي. ولا يزبينك دار، عندك تبني بينا بعد صاير بالانباء، عندك تبني بينا بعد صاير بالانباء، أزين شاربك لو دقة انذار، أزين شاربك لو دقة انذار. ابن شمارني تنفلش فوقك، خلي يسمعنا زين اللي جايبه وياك. ابن شمارني تنفلش فوقك، خلي يسمعنا زين اللي جايبه وياك. القرعة بشعر خدها شغل تتواهى بدها، القرعة بشعر خدها. حاكم صدام حسين لأن الكويتيين قالوا أنه العراقية راح نخليها ب10 دنانير تنزل إلى الشارع، ونزل بشرف العراقي دافع عن العراق وأحيا الحقوق التاريخية تجاه الدولة الكويتية. تظن تتواهى بدها، زيناك مثل زيان الابرار، زيناك مثل زيان الابرار. صاير زلمة توك تطلب الدار، وين زبيني ولا يزبينك دار، صاير زلمة توك تطلب الدار، وين زبيني ولا المنتج المنفذ لهذا العمل أحمد شاكر العبودي وسلام القيسي. تبني بينا بعد صاير.